وجهاز فحص السيارات بدينا، وراح نطلع try بالماليبو ونشوف شنو الموضوع. هسه احنا حاليا طلعنا try، ندخل جهاز فحص السيارات على السيارة ونشوف آلية عمل السيارة. واحنا طالعين try راح نجي نفحص المحرك، هل اكو عطل بالمحرك او لا. وما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، ماكو عطل ولا اي كود. والدلالة على هذا الشباب، شوفوا عندك على الطريق، شوف حتى هنا علامة check ماكو. مع العلم هاي السيارة يعني مثل ما ذكرنا بالفيديو كانت تعاني من مشاكل. صاحب السيارة موصل 800,000 حسب كلامه، مبدل تيربو، مبدل حساسات، مبدل كل شيء، نوزلات، ونفس المشكلة. والحمد لله كملت بورشتنا والسيارة حاليا تمام، و check مختفي بالسيارة، وطاقة المحرك ما موجودة، والسيارة عالي العال وبصورة صحيحة والحمد لله.